فيلمنا النهاردة بيبدأ بطباخ متسول ويطبخ لرئيس الإمبراطورية طبق كبير من الخضار وأربع أطباق من الخل والفراخ المشوية والطماطم والتوت وحاجة اسمها راس أسد. فخد حتة منها ودقها ولها طعمها حلو جدا. وقبل الأكل كان باكل مقبلات وشوربة اليشم الأبيض، وهو داخله بالشوربة بدأ كل اللي واقفين يشموا ريحة وحشة زي ريحة التوفي النتن. فخاف الطباخ جدا لدرجة انه كان هيقع بيه. فسأله لاو تشو عن الريحة دي، فقال له انه مش منه وان طعمه حلو. فخدها لاو تشو علشان يدوقها. في البداية كان طعمها عادي وطعمها عجبه، وبعدها خد الطبق وشربه كله. وفضلوا كل الواقفين مستغربين، وفجأة حس بالتعب وانه عاوز يرجع، وكان متعصب جدا وفضل يقوله انه عاوز يسممه عشان يموت. فبسرعة طلع الميدالية الذهبية بتاعته علشان ما يموتهوش. وبعدها لو تشوف فقد الشهية وما بقاش عاوز ياكل تاني. وبسرعة اتصل ليو بكيليو كير اللي انقذ حياته في المعبد عشان يجي يطبخ له طبق من اللؤلؤ والزمرد. فكان خايف جدا وهو بيعملها، لقى مكوناتها خاصة جدا: قطعة من التوفو بتتعفن وشوية ورق أخضر وبقايا رز ومرقة. وكان لو عاوز يقتلهم فعلا بعد ما يشربوا الطبق، بس ما عملش كده. وكانت شاو شايف ان الطبق ده زي اللي شربوا في المعبد قبل كده. وليو بوين وضح لهم ليه الامبراطور بقى عنده صعوبة في بلع الأكل وما بقوش عارفين يميزوا الريحة، فبياخدوا الريحة دي على أساس إنها بخور. لو تشو ما كانش مصدق، فجاب الوزراء وعملهم فيران تجارب، فجوعهم لمدة 3 أيام. وبعدها جاب لهم شوربة اللؤلؤ والزمرد وخلاهم يجربوها. وبعدها سابهم ياخدوا وجبة كاملة. ولو زوهو حاول مرة تانية بالرغم من إنه رجع منها. وبعدها لو تشو شافها منها، وكل الأربع أطباق اللي عملتها له الملكة. وزير الضيافة دعا الوزراء علشان يتعشوا مع بعض. وبعد تأسيس عائلة مانغ بقوا هما المسؤولين انهم يخلوا كل واحد يدوق الأكل، فمحدش كان قادر ياكل. فتشو القديم كان متضايق جدا ومتعصب، فقال له: ايه الغريب في انك تاكل الأكل ده؟ قال له: طب والبنات اللي مش متجوزين وعصافير الصنوبر والحيوانات والقردة الحية وطيور العقرب اللي لسانها مليانة بالفيروسات والأمراض، ايه مصيرهم؟ فاستنكر لو تشو كلام الوزراء. وبالنسبة لوزير التعليم ومكافحة المرض، فكان الموضوع أكتر أهمية ليهم. ولو زوهو اتبنى فكرة ليو بوين في إنه يجوع الوزراء والمسؤولين لمدة 3 أيام قبل ما ياكلوا الأكل ده، لأن في أقوال مأثورة بتقول كده. وبعدها دعا تشين تلاميذه من الجيل 12 علشان يطلب منه إنه يرتب معاهم بخصوص الطريقة اللي هيدرسوا بيها. وكان مطلوب منهم تقديم عرض تجاري بعشرات الآلاف من الدولارات. وكان ليو بوين سيء جدا معاهم، راح للبيت وقعد ياكل ويشرب، وطلب منه انه يحضر مشروب اللؤلؤ والزمرد للوزراء لانهم جعانين طول اليوم واغمى عليهم وكان ليه جعان جدا. وبعدها خد هو زمام المبادرة في المطبخ. وفي الوقت ده لما كان بيحس بالجوع كان بيطلب من الخدامة تجيب له طبق من مشروب بذور اللوتس، ومراته كانت عملت له طبق حلو. وكل ما يجي يتكلم عنده يجوع اكتر. فكان دورين تشين بيقول لهم انه قادر على الجوع وممكن يصوم لمدة 79 يوم، لكن هو في الحقيقة اغمى عليه من الجوع. ولان الوزراء كلهم كانوا جعانين واغمى عليهم من الجوع، فعرف وقتها ليو بوين ان جه وقت تقديم العشاء. فأمر الشيف كياو كير انه يولع النار ويبدأ في تحضير ترابيزة الاكل. وفي الوقت ده كان سون غياني اغنى راجل في العاصمة في المطبخ شم ريحة الشوربة وكان هيرجع، وما كانش معتقد ان الوزراء ممكن يشربوا المشروب ده اللي كان زي طعم اكل الخنازير. فاتضايق ليو بوين لما سمع كلامه، فتراهن مو مع زوهو على ان لو الوزراء شربوا المشروب ده هيعمل اللي قاله لاو تشاو. فقال له: سواء كسبت او خسرت، الامبراطور هو اللي هيغير الاسم بالنيابة عنك. فقال له: هي دي نعمة ان الواحد يبقى امبراطور؟ وما كانش يعرف انه بكده
ووقع في حيل لوليوه. وبس كده فيلمنا خلص النهاردة، وأتمنى إن هو يكون عجبك.